السلام عليكم ومرحبا بكم. ان شاء الله يلقاكم الفيديو تاع نهار اليوم بالف صحه وبالف عافيه. دائما توكلوا على الله سبحانه عز وجل في جميع الامورات اللي نقوم بها، من غسل، من طبخ، من تربيه الاطفال، من قراءه القران. ديما نحتسب الاجر لله سبحانه عز وجل، لله سبحانه عز وجل. لهنا جيت نبارطاجي معكم نوعيه الحفاضات لكوش اللي بدلتهم المريم، هما هابي دراي، هذو كيلوت. باذن الله مستقبلا كي نسيهم بيان ونشوف النوعيه تاعهم مليحه ولا لا اني بارطاجيها معكم ونقول لكم اسكو تشريوه ولا لا. بالنسبه للناس اللي راهي تعاني كيما انا من التهاب المفاصل، صدقوني ما على باليش. درت لي زاناليز اللي قادره انها تفيدني في خانه التعليقات، غير تفيدني. درت لي زاناليز طلعوا صافيين، بقى لي غير دي طروا. يمكن السبب منه الله اعلم، ولكن صدقوني يعني اعظم ما بقى صحيح كيما نقولوا. نسال الله العفو والعافيه. الحاجه اللي فكتني هاد لا سينتور اللي تشوفوها تلقاوها عند لا فارماسي، نورمالمون دير ب80,000. وهذا الفيك اللي كانوا يستخدموه جداتنا وامهاتنا في السابق، الالام المفاصل. كذلك اللي مرضت ما تقدرش انها تتنفس، تحط شوي فقط تحت الانف نتاعك. كذلك الاطفالنا الصغار اللي عندهم السعله هذيك القويه، و يعني عندهم لا غريب، احتمي ادهني البنيه تاعك يعني في صدرها ولا في ظهرها، بصح لازم تغطيها مليح، لو كان ما تغطيهاش راح يضربها الهواء. بعدها مباشره طبقت الملابس هذوك تاع مريم وتوجهت نلبس لها. لهنا شوفوا هبطت المساسك تاعها كامل، قلت لها زيدي كملي هبطيهم ولعبي بيهم، وخليتها تلعب. لبست لها وهي راهي مريضه. نتمنى من هذا الفيديو انكم تدعيوا لها كامل بالشفاء، وربي يشفيكم نتوما ثاني ويعطيكم الصحه والقوه والصبر. لهنا بارطاجيت معكم التجربه تاع الجل دوش اللي ما عندي بون. باغ اكزومبل دي فوا نطيحوا في ديكا هكا يكون الصاني بون تاعنا كمل، وما نحتاجوش فقط رائحه الجافيل، باسكو الجافيل خلي على بالكم كيفاش يخلي ساعات دي فوا ريحه مش مليحه. صدقيني ديري هاد لاستيوس تعطيك ريحه يا سلام، ريحه النقا ما عندي ما نحكي لك. تحكمي ساعه لا بروميير فوا تلوحي الماء في البيت تاعك، ولا حكمي يعني طاس ديري فيه الصاني بون تاعك، فوتي لا بروميير فوا، مي لازم عليك لا دوزيام فوا تعاودي بالماء باش ما يبقاولكش هكا دي طاش في الكولوار تاعك ولا في دارك. بعد ما كملت هذيك التسيقه الله الله تغدينا بالصحه. والهنا كانت عندي بربوشه، رقدت البنيه تاعي. ولا هنا كما راكم تشوفوا جيت باش ندير العشاء تاعي. الاوقات اللي نكون فيهم انا في المطبخ البنيه تاعي تكون معايا، يعني ما نعطيهاش التلفزيون ونخليها تلتا بالتلفزيون. نحاول قدر المستطاع نضبطوا اوقات الهاتف، اوقات التلفاز، والاوقات اللي تكون فيهم الطفله تلعب بمفردها، والاوقات اللي تلعب فيهم معك. لهنا كما راكم تشوفوا لهنا غسلت السلطه تاعي وعطيتها هي اللي تساشيها به. يعني شوفوا تعطوها شويه القوه، تتعلم انها اول حاجه تكون ذكيه. ثاني حاجه يعني تستخدم الذكاء نتاعها، لانه ما عاونتهاش يعني عيطت لها هكا شويه فقط، لاني دائما ابقى كما قلت لكم وخليتها انها يعني صدقوني خشتو كما كي تكونوا تساشيو لا صالاد تاعكم كيفاش تكون مزيره شويه. كذلك لهنا كنت ندير في الشوربه فيرميسال، هي اللي كانت شافوا انني قاعده نحل في العلب تاعي تاع لي زيبيس، وكذلك نبارطاجي معها. اني نبارطاجي معكم ونبارطاجي معها هي ثاني. شوفوا لهنا هي كانت تعاود تفتح في البواط، وراني نسمي لها في كل نوع من التوابل مع اللون. باغ اكزومبل الفلفل العكري احمر، الكركم اصفر. نحاولوا قدر المستطاع نستغلوا هذا الفرص ونعلموا اطفالنا. شوفوا ما كانش مثاليه، ما كانش يعني راهي كي بيرفكت يبان كل شيء تاعها منظم مسطر بالمسطره. كلنا امهات، وحذاري حذاري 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 انكم توقعوا في الخطا الكبير، انكم تقارنوا انفسكم باليوتيوبرز اللي بينوا فقط المثاليه. شوفوا نقول لكم حاجه، والله على ما اقول شهيد وربي شاهد على كلامي اللي راني نقوله لكم. كل حاجه راهي كي توقع في السوشيال ميديا رانا احنا اللي نحبوا نعيشوا هذاك الجانب فقط. يعني عندي اوقات انا ثاني نتعصب فيهم، عندي اوقات لو كان تشوفوا كيفاش نقلق كيفاش نعيط، لكن نحاولوا نضبطوا انفسنا فقط. دي فوا حتى انا نتكريزه منها، دي فوا دير لي واحد لي بيتيز، دي فوا شوفوا دي فوا دير واحد التصرفات تحبي تهزيها تخونقيها. علاه؟ لانه بشر. علاه؟ لانه امهات نتقلقوا باغ اكزومبل ما رقدتيش مليح، باغ اكزومبل ضراتك حاجه هكا في الجسم تاعك، دي فوا تقابضتي مع الزوج تاعك ولا مع الاهل تاعك تكوني تي مورالمون ما كيش مليحه. ولكن نحاولوا دائما الحمد لله في سنه 2021 تمكنت اني نتخلص من نقولوا بنسبه 70% من العصبيه تاعي. نويت اني ما نزيدش نضرب تاعي، رغم اني بكري كنت نضربها هكا دي فوا على لاكوش اعزكم الله، نضربها هكا خفافي. ولكن حتى هذاك الضرب الخفيف
التنظيف نحيته. الاستخدام اللي راني نستخدمه معها دركا وليت نحطها في السرير تاعها كي تبدا تعيط هكاك ودير لي بيتيز، نحطها في سريرها ونخرج نخليها تبكي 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 حتى دي فوا تسكت، دي فوا نرجع انا عندها. لهنا راح بارطاجي معكم ان شاء الله الوصفه تاع سائل الاواني. صدقوني وصفه بزاف هايله. واش راح تحكموا ولا نخليها لكم في صندوق الوصف. شوفوا تعطيكم اول حاجه سائل الاواني يكون يدير رغوه، ثاني حاجه من باب الاقتصاد، وثالث حاجه صدقيني يعني يخرج لماعن بسم الله ما شاء الله، تحسي باللي ماعنك صح انقيين. تحكمي كاس نتاع اي كاس درتي به ما يهمش الكاس، احكمي كاس تاع الايزيس تاعك. واش تزيدي له 5 مغارف نتاع الملح، وتزيدي له فنجان نتاع الخل، هكا راهي باينه. بعدها نجيب قرعه باغ اكزومبل القرعه تاعك تاع الايزيس ولا القرعه هذه اللي راكم تشوفوا فيها. القرعه هذيك تاعكم تاع الايزيس واش ديري؟ تحطي هاد المكونات اللي قلت لكم عليهم تروحي تعمري كاسرونه تاعك بالماء يكون يغلي. واش هو الماء تاعكم يكون يغلي، وهذاك الماء تضيفيه لهاد المكونات اللي درناهم حتى تتعمر لك القرعه نتاعك. واش نحتاجو لكن ما تقدريش تستخدميها في هذاك اليوم بالذات لانه الايزيس تاعنا ما يكونش تحلل مع الخل والملح اللي هما اللي راح يخليونا الايزيس تاعنا يجي مرغون بالبزاف كما راكم تشوفوا لهنا راني نحت لكم. اقلبي القرعه كما راكم تلاحظوا فيها، اقلبيها على فمها وحطيها لمده يعني تقدري تقولي حتى 12 ساعه، من صدقيني 6 ساعات راح يكونوا كافيين وراح تحصلي على نتيجه رائعه. بس كل ما خليتيها اكثر كل ما لاحظتي باللي تحصلتي على خليط عاقد اكثر واكثر. وباذن الله في الفيديوهات الجايه راح نعطي لكم التجربه نتاعي. لهنا كنت قليت قطعه من الدجاج، قليتها بيان ومن بعد زدت لها الخليط تاعنا اللي حضرته انا والبنيه في حبه طماطم، حبه تاع البصل، 3 سنات تاع الثوم، ملح، فلفل الكحل، فلفل عكري، وشويه تاع الكركم والكزبر بيان سور. كي مرقوا بالماء يكون سخون باش تحصلوا على نتيجه جد رائعه. ولهنا راني نعت لكم يعني شوفوا الاطفال دائما يديروا غير لي بيتيز. لهنا انا درت كنت نجم في الكسره وهي راهي حاكمه اون غير راح تغسل زعما لما عن هي راهي تلعب بالماء. والحمد لله يعني استغفر الله، الحمد لله كان البوطاجي تاعي فارغ، ولكن تستغل لوكازيون تاع كل حاجه. تغفلي عليها دقيقه فقط تلقايها رونت كلش. لهنا راح نشارك معكم هذا الجوات. انا بالنسبه لي السيرو هذا فادني بالبزاف. مريم شريت لها هذا لكن ما عطاها حتى نتيجه للسعله. النتيجه تاع السعله شوفوا اللي يشربوا الاطفال تاعهم زيت الزيتون، ديري 3 مغارف تاع زيت الزيتون مع غرفه تاع سكر كلاص، خلطيهم مع بعضهم بيان وخليهم في الثلاجه تقدري تقولي يوم كامل هكا باش الزيت والسكر كلاص هذوك يرجعوا كي اون ديري كريمه. وغدوه من ذاك خرجيها من الفريجيدار وخليها تدفى بيان واعطيها لها 3 فوا بار جور في نفس اليوم. راح تلاحظي باللي البنيه تاعك تنحى عليها، وزيدي ادهني البنيه تاعك بالفيك في الليل. لهنا حاولت اني ما نطولش عليكم يعني في الفيديوهات تاعي لانكم طلبتوا انتم هذا الشيء، ولكن تلمو راني عيانه مع مريم، انا مريضه هي مريضه، نسال الله العفو والسلام والامن والامان، ويا ربي يرزقكم انتم كذلك الصحه والعافيه. كنت شريت لها هذه المشتريات اللي راح نبارطاجيهم معكم اليوم. ونصيحتي لكم منها اليوم ما تقارني روحك بحتى واحد، لانك اروع ام واروع زوجه واروع فتاه في هذا الكون. حاولي انك فقط تسعي انك تغيري من نفسك نحو الافضل فقط. يعني الانسان دائما يحاول انه يجدد، يحاول انه يطور من ذاته، يحاول انه ما يبقاش في نفس المكان، ما يبقاش ثابت في نفس المكان، يحاول يقرا، يحاول يدخل دورات تثقيفيه، دورات تدريبيه فيما يخص عالم الطبخ باغ اكزومبل، عالم الخياطه، عالم الحلويات باغ اكزومبل، اي مجال راكي حابه تدخلي له ادخلي له. انا كنت شريت هذه المشتريات لمريم، شريت كراس باش نكتب فيه دوره المخارج والحروف، شريت لها تاع التلوين هذاك عطاه لها السيد كهديه ربي ينور ويعلي مقامه ان شاء الله. شريت لها هذه تاع الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. نحاولوا دائما نربي وتربي اطفالنا تربيه حسنه. لا تنسونا من سائر دعائكم حبيباتي الغاليات. ادعوا لي والبنيه تاعي وربي يشفي جميع امه محمد، وربي يحقق لكم امانيكم. وما تنسوناش باللايك نوع من الدعم للقناه. نحبكم اترككم في رعايه الله تعالى وحفظه، في امان الله.